هذه الصولة هي كصولة أولى، ما منتهي موضوع الفساد، مستمرين بمكافحته. كل من عنده أموال عامة نريد يرجع الأموال لأهلها، أموال الشعب ترجع للشعب. أنا مكلف من مواطن يريد بريق أمل في بلده. أنا اليوم مسؤول عن الناس وعن دمائهم وعن مصالحهم، لا يمكن أسكت عن أي خطأ، ما أتهاون على مصالح الشعب العراقي. وهذه الحكومة راح تكون حكومة مميزة. أنا أتمنى من أي جهة رقابية تكتب لي على وزير في هذه الحكومة، تقول هذا الوزير عليه مؤشر كذا ويثبت المؤشر، وخلي يشوفون موقفي اتجاه الوزير شنو راح يصير. ما بقي ساعة. اليوم العراق راح يبدأ صفحة جديدة، عراق جديد. السلاح ينحصر بيد الدولة، القوة احتكارية بيد الدولة فقط. موضوع اللي بباله يداوم بالدولة ويسرق أموال الأيتام والفقراء غلطان. أنا أقول له لا يبقى، أطارده ليل ونهار.